اخويا يا اياد، يا اخويا انا من قالوا لي عمه مات ما صدقت، قلت لا مستحيل، لان ابوه اكبر من عمه، لازم ابوه يموت بالاول، بس هاي سوالف ابوك الناقصة. لك مو هذا المرحوم؟ محمد هسه انت جاي تحاسبني لو تواسيني؟ لا اخويا جاي اواسيك، انت اخوي اياد، انت اخوي، وابوك هو ابوي، وعمك هو عموي. اقول لك شو ما قدامك شاي؟ شربه هذا المغفور له، هذا مغفور له شربه. يا ولد خويا شاي هنا بسرعة. لا هسه وقت غدا. يابا ما لازم غدا، لا تبكي، بس شاي، بس شاي، ما لازم غدا، لا تبكي. خويا الله يرحمه كان هيبة، كان شايلنا كل احنا على اشتافه. شفل هذا. على العموم خويا انا اترخص، بس اكو مشكلة على مود الواجب، انت تعرف هاي قضية الخرده وصرف ماكو، فانا عندي بس هاي ال 25. ويا محمد تحكي صدق جيتك كافي. شوف خليني اكمل. خويا يعني هو عمك الميت، وهذا يعني يعتبر الدرجة الثانية بالاقارب حسب اخر تصنيف للفيفا، يعني ترى جلده 15 ومني 5 20، بس رجع لي 5 على مود كروتك ارجع بيها. الله يحفظك، تفضل. هاي صار خويا صار. الله يخليك. وهاي ال 5000. رحم الله والديك. رحم الله من قرأ. لحظة لحظة لا تقرأ، وقف تليفوني. هاي البيت يخابر. الو ها شنو؟ صمون ب2000؟ ماشي ماشي يلا ماشي يلا راح اجيب صمون ب2000. اياد انت اخوي، بس صميمينات بعد ب2000 الله يخليك، اخذ عشاء لهذا الله يحفظك. انا ما حاسب حسابي يا اخوي، كان عزيز عمك. دلل اخوي دلل. كان الله يخليك، بس بدل لي هذا مشقوق، هذا كان جديد الله يرحمه. يا هو لا الالف كان جديد. ها اخوي عمك الله يرحمه، رحم الله والديك. رحم الله من قرأ. لحظة لا تقرأ تليفوني، اوقف تليفوني. الو ها شنو؟ دوقعها وقطرة مال خشم الدوقي؟ يلا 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 ماشي ماشي يلا. اخوي اياد انت اخوي بعد، بس هذا خادمك الصغير دوقي هاي شوي قحه وخشمه مسدود، مع العلم انا الصبح خليته مفتوح، اي والله الله شاهد خليت خشمه مفتوح، بس 10000 اجيب له علاج اذا ترجع لي من 25. كذب خويا، اهم شيء سلامه دوقي يا معود. انا جاي انحرج وعمك عزيز. لا خويا لا صديق، هاي 10000. رحم الله. هسه ايش قد صار يعني منطيك انا قرايه فاتحة بس 8000 مو؟ زين رجع 3 خصير 5 بالعدله. يلا هاي رحم الله والديك. رحم الله من قرأ. اوقف دقف اوقف، لا تقرا انت لا تقرا. الو ها شنو؟ جابوا لكم صمون ب2000، نعلى على والدي جاب لكم صمون، يعني راح تخسروني 2000 دينار، يلا يلا تكسر. اخوي هاي جابوا لهم صمون، الله لا ينطيهم هاي ال2000، هسه هاي صار يمك 10000 قرايه فاتحة مضبوط؟ يعني هاي هسه زين. هاي هي. يلا رحم الله ما قرأ. اوقف لا تقرا لا تقرا، هم دقت. يعني اليوم شو؟ الو ها شنو؟ حليب الدوقي؟ يلا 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 ماشي. يلا اخويا قبل لا تكمل، هاي ال 10000 مالتك ظلت من ال 25. لا مو انا شنو اجيب له حليب اصلي ب 15. صار يابا صار. هاي ال 5000 يعني هسه طلعت انا المنطق رايد فاتحة 5000. يعني انت منطيني هسه. اي اخوي. ابوك شلون وضعه هسه على عمك؟ والله اخوي شو اقول لك؟ يعني صحته تعبانة، وضعه كلش ما يطمن. خوش خوش، اقول لك انت هسه شنو تطلبني 20 قرايه فاتحة مال عمك، وطيتني 5 هاي 25، ان شاء الله ابوك من يموت هم اجي اعطيكم 25، اذا تطلبني 50، تخابرني من يموت ابوك، مو مريض وتخابرني، لا كن ميت، اجي افحصه اشيك القاه ميت، اعطيك 25 مال عمك تطلبني هالفاتحه ومال فاتحة ابوك، ماشي؟ يلا في مال اخوي، مو تنسى تخابرني، مو تنسى، يلا في مال الله. استغفر الله، شنو هذا؟ مو تنسى من يموت ابوك، زين؟ من يموت ابوك تخابرني، زين؟ ازعل، رقم عندك؟ موجود رقمك. مسجله؟ اي مسجله. يلا في مال الله، في مال الله. الحمد لله وشكر، لك شنو هذا؟ شو رجعت؟ ما شربت شاي.